بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد عليه الصلاة والسلام. ازيكم وعاملين ايه؟ يا رب تكونوا دايما بخير. جايبه لكم النهارده بقى وصفة جميلة جدا، اللي هي المكرونة الاسباجيتي اللي بقى شاربة الصوص كده بتاعها. تطلع بقى مفلفلة معاكي وكمان تبقى شاربة الطعم كده، ومبقاش فيها بصل يزعجك ولا اي حاجة. بدأت معاكم على طول بالمكونات اهو. هنعمل النهارده كده كيس مكرونة، على كل كيس مكرونة حوالي من 4 ل5 طماطميات. الكيس المكرونة اللي هو من 400 ل500 جرام ده الاسباجيتي. استخدمت هنا 4 طماطميات، قطعتهم مكعبات كده، وهجيب حلة واحط الطماطم فيهم. هجيب بقى هنا بصلاية كده صغيرة برضو، هقوم رايحة مقطعاها مكعبات. واضيفها كده في الحلة مع الطماطم، احط لها كده فصين توم، ممكن تحطوه صحيح يعني، ورشة ملح. معلقة الملح الصغيرة دي هي اللي هتخليها تنزل السوائل، مش هنضيف لها اي مية خالص. وهبدأ اغطيها واحطها على البوتاجاز، وهي بستناها بتستوي كده بقوم مولعة بقى على المية بتاعة المكرونة عشان تغلي كده عقبال الطماطم هنا تستوي. هنحط بقى المية، حطيت عليها حبة ملح وحبة زيت، وهسيبها تغلي كده عشان نحط المكرونة. هنا طبعا كل شوية ببص على الطماطم، لو مفيهاش مية بتابعها اشوف فيها السوائل، بس هي معلقة الملح بتقوم بالواجب يعني، بتخليها تنزل السوائل بتاعتها. بطفي عليها تهدى وبحطها في الخلاط اضربها، او ممكن تبقى عندك هاند بلندر تضربيها على طول. وهنا طبعا المية غليت، فنزلت طبعا بالمكرونة، واقوم رايحة مقلباها كده، لما تطرى اقوم منزلاها لتحت شوية. هنا ضربت الطماطم اهو، انا ماسكلهم الخطوات واحده واحده كده عشان تطلع حلوه. هبدا بقى هنا في طاسه احط حبه زيت، وهنحط كده معلقتين توم، نديهم بس تشويحه يعني، يطلعوا بس الريحه بس بتاعتهم كده يعني، يبقى لونه بامبا كده على خفيف. واقوم نازله عليه بالطماطم. خلي بالكوا بقى وانتوا بتحطوا الطماطم في الخطوة دي، تلاقيها كده بتطرطش بطريقة كده فظيعة. فعلى نار بقى هادية وانتوا بتضيفوا الطماطم، ونحط عليها بقى البهارات بتاعتنا. مزودوش ملح لان طبعا حطينا معلقة ملح في الطماطم دي وهي بتستوي، وكمان حطينا ملح على المكرونة وهي بتتسلق، فمنزودش بقى ملح. وغير ان انا احط عليها دلوقتي قالب مرقة، واحط لها فلفل اسود، وممكن تحط لها بابريكا. ولو لون الطماطم بتاعتكم فاتحه شويه ضيفوا لها معجون طماطم. معلش على البرد، بس الواحد عنده. هتاخد بس معاكي غلوتين كده 3 يعني يدوب. وهننزل على طول تكون المكرونة اتسلقت، نقوم نازلين بيها على طول من المية بتاعة المكرونة كده. تطلعي المكرونة تطفيها على طول، ما تستنيش بقى تصفي المكرونة وتسيبيها لما تلزق وتعجن وتضيفي لها زيت والموال ده. لا، من المية تطلعيها حطيها في الصلصة على طول، وتديها تقليبة. ولو لقيتي ان المكرونة ناشفة شوية من بعد ما طلعتيها من المية وحطيتها في الصلصة، ضيفيلها حبة من مية المكرونة. هنا ضفت هنا معلقة صلصة.
هنا حطيت لها كبشة كده مية من مية المكرونة عشان تبقى مظبوطة كده وطرية. ده تقليبة وتبقى كده تمام. كنت عاملة معاها اليوم ده فراخ مشوية يعني. هي بصراحة كده تاكل حاجة. بصي مش هتلاقي بقى طعم بصل يضايقك، بصل متحمر كده يضايقك، في طعم البصل، في طعم الثوم موجود، كل حاجة، بس مفيش حاجة مضايقاكي. كل النكهات بتاعتها هتلاقيها واضحة ببقك. لونها جميل، مفلفلة، مفيهاش فيها اي غلطة الصراحة يعني. عايزة بقى تبدأ تقدموها، ممكن تقدموها بالمعلقة دي، تلفوها لفة كاملة يعني، لفوا لفة لغاية كاملة كده في الآخر، وحطوا تحتها المعلقة وقوموا حاطينها في الطبق، وهكذا لغاية اما تتقدموا في اللي هي المعلقة بتاعة المكرونة نفسها بتبقى حلوة للموال ده. المهم في آخر الكلام متنسوناش من الدعاء واللايك والاشتراك في القناة عشان يوصلكم كل جديد. سبحان الله وبحمده، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.